اليوم نستضيف معنا الأستاذ أحمد بن محمد ابراهيم، عضو مجلس إدارة جماعة ظل وضوء بناء الصفا مدينة صفا. كل الشكر والتقدير للأستاذ أحمد بحضوره اليوم معنا، وسيقدم محاضرة عن فايل الرو، ملفات الرو والتعامل معها وفوائدها والفرق بينها وبين الملفات المضغوطة مثل الجي بي جي. كل الشكر والتقدير لك أستاذ أحمد، وأتمنى أن تتفضل معنا. شكرا. السلام عليكم ورحمة الله. نتكلم اليوم عن ملف الرو. طبعا الرو معناه انه خام، ملف خام او مثال احرى يعني ني مو مطبوخ. عندنا هنا مثال الكاميرا مثلا، لما تصور جيبك تطلع الصورة من السنسر ونعمل لها معالجة. طبعا الوايت بالانس والشاربينج والكونتراست، التشبع اللوني والنويز ريدكشن، كلها نعمل لها بالسنسر حق الكاميرا، وبعدين نعمل لها ضغط الجيبك، بعدين تجينا في الميموري. في حالة الراو تطلع من السنسر على طول للميموري، عشان كده يسموه خام، ويسموه ايضا ديجيتال نيجاتيف. طبعا لكل كاميرا في لها ملف خاص، يعني الشركة نفسها تعمل، يعني مثل ما تقدر تشغل ملفات راو والنايكون برامج الراو حق الكانون والعكس. ففي عندنا لكن برامج ثيرد بارتي مثل ادوبي لايت روم والفوتوشوب، في شركات مثل حق الماك الابل عندهم الابرتشر تشغل لنا ملفات الراو. طبعا لما تصور راو، صورة الراو تنقسم إلى جزئين، داخلها فيه جيبك، داخلها فيه جيبك بس يعني ما تشوفها أنت إلا في البريفيو مثلا، بس هي تنحفظ داخلها جيبك. ونتكلم عن الادفانتجز حق ملف الراو، الفوائد. طبعا هو في 12 بت راو وفي 14 بت راو. ال 12 بت يحتوي على 4096 تدرج من الالوان، على عكس الجيبك 8 بت 16 مليون، بس ال 12 بت حق الراو فوق 68 مليون. ملف الراو دايناميك رينج اكثر بكثير من الملف الجيبك، لان الجيبك يكون مضغوط فمعلومات كثيره تنحذف. طبعا الالوان اللي تحصلها من ملف الراو كبيره، بحيث ان حتى الكلر سبيس الادوبي ار جي بي والاس ار جي بي تقدر تختارها بعدين، على عكس الجيبك انك تختارها من الكاميرا، هل تبغى انت ادوبي او ار جي بي او اس ار جي بي. الراو ما يكون مضغوط مثل الجيبك، او يكون ضغط غير مدمر، فالمعلومات ما بتاثر يعني. والوايت بالانس والشاربنينج لو جبتها مثلا غلط في الاعدادات في الكاميرا نقدر نغيرها بعدين. طبعا احسن شيء في الراو البرامج، طبعا دائما تكون تتحدث الى الاحسن. طبعا مساوئ الراو، طبعا الراو لازم تعالجه، يعني مثلا متصور وتقول خلاص بحولها جيبك، صور جيبك احسن، يعني اذا تسوي كذا، فلازم يكون يتعالج الملف.
طبعا ياخذ مساحة أكثر في الميموري في الكمبيوتر، حجمه أكثر فوق الدبل. بس لو نرجع لنفس الموضوع هذا، ان الميموريز الحين صار اسعارها رخيصه، فهمت؟ والهارد ديسك بعد، ما اشوفها مشكله بالنسبه لي وبالنسبه لناس كثيرين يعني. ومن المساوئ ايضا اذا كانت عندك كاميرا جديده توها نازله، يبغى لك تستنى لما البرامج يعمل لها ابديت. طبعا لما تصور راو، اي تعديل على الملف نفسه بيكون على ملف خارجي صغير، فاذا كنت تبغى تنقل الملفات يبغى لك تشيل الملف الصغير ايضا. لو خليته راح اي معالجه انت عملتها ما بيروح الملف، بس المعالجه بتروح. طبعا ياخذ وقت في التخزين بالنسبه للجي بيج بسبب حجمه. الجي بيج طبعا اشهر ملف معروف يعني كصوره يعني، ويستخدم يسموه يضغط يعني يشيل معلومات. الضغط اللي يحصل في الجي بيج بعض المعلومات تنرمى، فعشان كذا شوف حجمه اصغر. وكل مره تعمل سيف ينضغط الملف نفسه، الجي بيج ينضغط، فالمعلومات بتروح بعد. الفوائد الميزات حق الجي بيج طبعا انه يكون جاهز من الكاميرا، اعداداتك الوايت بالانس كل شيء بيكون جاهز، ما تحتاج تعمل له معالجه ثانيه. حجم اصغر، تخزين يكون اسرع. تقريبا كل الاجهزه تشغل الجي بيج بدون اي مشاكل. وفي الكاميرا تقدر تختار السايز، لو بغيت تصور مثلا صوره كتغطيه او شيء بس حجم صغير تقدر تختار من الكاميرا سمول مثلا او فاين الكواليتي. المساوئ حقت الجي بيج طبعا الضغط، هذه اكبر حاجه من المساوئ. مع الضغط بعض الاحيان يكون في تشوهات تبين في الجي بيج. طبعا وايضا ان الجي بيج 8 بت على عكس الراو 12 بت، واقل دايناميك رينج اقل بكثير في الجي بيج. طبعا الكونتراست، الوايت بالانس، خلاص كلها نعمل لها بروسس في الكاميرا، فما تقدر تغيرها. لو مثلا خليت الكاميرا على فيفيد مثلا خلاص تظل فيفيد، على عكس الراو. او حتى لو خليتها بلاك اند وايت في الكاميرا، في الراو تقدر تغيرها. يعني صورت بلاك اند وايت صوره، بعدين قلت او لو صورتها كلر، في الراو ما في مشكله عادي. طيب ذكرنا احنا ان بامكان ان في الدايناميك رينج بيكون احسن في الراو، فبالامكان ناخذ تفاصيل اكثر لما تعمل صوره وتطلع اوفر اكسبوز، بيكون التفاصيل اسهل استرجاعها. وايضا بالنسبه للظلال يمديك تنقذ اكثر. حدة الصوره افضل ليش؟ لان انت اللي بتعمل الشاربينج على جهاز الكمبيوتر على الشاشه هذه الكبيره، على عكس الشاربينج اللي ينعمل في الكاميرا انت ما تدري عنه. الوايت بالانس يكون ادق. طبعا بدون تشوهات الجي بيج، لان الجي بيج الضغوطات اللي تحصل في العمليه حق الجي بيج تطلع لنا تشوهات. شركة أدوبي عملت صيغة اسمها DNG. هذه الصيغة مثل الحافظة تكون، تحفظ بداخلها الراو، الملف الراو. وقامت بالاقتراح ان كل الشركات تعتمدها، طبعا لسه يمكن اللايكا بس اعتمدتها.
ما انا متاكد، بس انه يمكن في المستقبل يعتمدوها كلهم او ان شاء الله. ف قصه الدي ان جي ان روايه ادوبي ان مثلا لو شركه بنتاكس مثلا تصور راو وبعدين سكرت، يمكن بعدين ما تقدر تدخل على ملفاتك الراو. فعشان كذا قال خلينا نسوي صيغه موحده اسمها دي ان جي او ديجيتال نيجاتيف، تكون الى كل الكاميرات. طبعا بالامكان تحويل اي ملف راو الى دي ان جي. طبعا بيكون ميزات ان ملف واحد بدون الملف الخارجي اللي يكون فيه المعالجه الاكس ام في، وحجمه اقل بقليل. يعني عندي هنا صوره هذه راو حجمها 10.67 ميجا بايت، هذه دي ان جي 9.39، يعني فرق 1 ميجا تقريبا 1.2. لحظة خلنا نضرب لكم مثال على الملف الخارجي اللي احنا لو مثلا عملنا اي تعديل على هذه الصورة، خلينا نسوي تعديل يكون واضح عشان نشوفه. خلينا نقول خربناها. طبعا هنا ما بين عندنا هنا في هالبرنامج، بس انا بروح لحظة. هذا ملف الراو النف حق النايكون. نشوف هذا الملف الخارجي اللي فيه الأوامر حق تعطينا المعالجة في الصورة. طبعا حجمه ضئيل، ما بالكيلو بايت 7.8 أو بالكثير ما يوصل حتى يمكن 10 أو شيء. بس المشكلة لو بغيت تنقل الملفات، لو مسحناه هذا او نقلنا الملف بنرسله بنشيله بنعمل باك اب ونسيناه، نجي نشوف الصوره راحت، اي معالجه عملناها راحت خلاص، ولك تعيدها من اول. هذه مشكله الرو. بس طبعا لو تحفظهم في نفس المكان، فلما تعمل باك اب المفروض انه ما في مشكله. بس الدي ان جي لو عملت له معالجه، وهذه ميزته القويه، يعني لو عملت له معالجه مثلا، احنا اي معالجه بتنحفظ، بس طبعا ما يحفظ ملف خارجي، هذه ميزته نفس الملف، فلو نقلته ما في مشكله. هذه ميزه الدي ان جي. نتكلم عن البرج اللي هو هذا واجهة البرنامج هذا اللي الحين احنا فيه. طبعا هو كان نفس فكرة الاكسبلور، انك تتصفح في الملفات وترتبهم، بس يعني وظيفته انه يساعدك على الترتيب والتنقل. مثلا ملفات الراو اقدر استعرضها بضغطة واحدة، مثلا السبيس بار المسافة في الكيبورد، اقدر استعرض الصور، تقدر تقيم الصور. مثلا اعطي مثلا ستارز او ريتنجز، مثلا جيت تختار بين صور كثيره تقدر تحط سلايد شو مثلا. طبعا في ميزات واجد بس ما نتكلم عنها. بس خلنا اذكر لكم هذه الميزه، هذه مفيده. لو مثلا عندك صورت مثلا اجتماع او شيء، صورت صور كثيره تبغى تختار، تقدر تحط عليهم نجمه مثلا لكل صوره، فعجبك تحط عليها فرضا نجمه وهذه نجمه. تقدر بعدين تجي هنا وتقول له بس طلع لك اللي انت عملت له ستارز. هذه مفيده جدا.
فتح الصور طبعا اذا كانت راو نف او مثلا نايكون سي ار 2 دبل كليك بتنفتح في البرنامج الكاميرا راو سي ار 2. سي ار 2 مثلا يفتح اي ملف راو بيفتح في برنامج الكاميرا راو ادوبي كاميرا راو، دبل كليك ويفتح. طبعا هذه واجهة البرنامج. يمكن لما تفتح الحصر كذا بس ان في هنا فول سكرين. تقدر تفتح الصور من الفوتوشوب نفسه من الميني بريدج، نفس البريدج بس مصغر، يكون في نفس الفوتوشوب. لو حاب تنقل بين الفوتوشوب بطريقة اسهل يكون في ميني بريدج نفس الفكرة. تضغط دبل كليك وتفتح الصورة. لما نفتح الصورة نقدر نحفظ الصورة من نفس البرنامج ACR. هذا هو ACR. نقدر بدل ما نفتحها مثلا في الفوتوشوب ونروح ايمج سايز نصغرها، نقدر من هنا، نقدر نصغرها من هنا. هذه يسموها الورك فلو اوبشنز، هذه اللي هنا. كانها لينك طبعا. تقدر تختار الحجم، تقدر تختار الكلر سبيس، سواء ادوبي ار جي بي ولا برو فوتو ولا اس ار جي بي، والبت ولا تبغى الحجم بعد تقدر تصغر الحجم من هنا. بس في مشكلة مع هذه، طبعا لما تغيرها تظل متغيرة، لازم ترجعها. يعني مثلا جيت خليتها مثلا الحجم الصغير، فتحتها بعد يومين وقمت تحفظ صور كلها من حفظ صغار، لازم تجي وتغيرها. طبعا لو بغيت تحفظها جيبك، عملت مثلا التعديلات كلها وخلاص بتحفظها جيبك من هنا. سيف ايمج. طبعا هنا في وين المكان اللي يحفظها؟ وين؟ عادة في نفس الملف اللي اذا تغيرت تبغى تغير من هنا. اسم الملف، الصيغة اللي تبغى تحفظ فيها، DNG او JPEG او TIFF او BSD. فرضا نبغاها JPEG. الكواليتي من هنا وسيف. يبين عندك هنا تحت عند السيف ايمج كم صورة متبقية على الحفظ. بالنسبة للواجهة هنا بعد في كنسل وفي دان سيف، معناها سيف يعني برنامج راو لما تضغط دان يعني يعمل سيف على الصورة ويسكرها. كنسل ما بيحفظ شيء، بس الاوبن ايمج بيعمل سيف وبيفتحها في الفوتوشوب. لو شوف هنا حفظها الجيبك اللي حفظناها الحين. طبعا الكاميرا راو يفتح الجيبك بعد، تقدر تفتح الجيبك وتعمل له نفس المعالجة، بس طبعا ما بيعطيك الدايناميك رينج والالوان، بس نفس المعالجة يعطيك اياها، تقدر تعالج. طبعا عشان تفتح جيبك تضغط كنترول ار، يفتح لك الجيبك في الكاميرا راو. تقدر تفتح اكثر من ملف. أنا عندي فتحت جيبك وملف راو. في ايضا تقدر لما تضغط شيفت وانت هنا في الواجهه، واجهه ACR، لما تضغط شيفت تتغير الاوبن الى اوبن ايمج الى اوبن اوبجكت. معناه هنا بيفتحها في الفوتوشوب على شكل سمارت اوبجكت. اللي يعرفوا السمارت اوبجكت يستخدموها. طبعا لما تضغط الت يتغيروا ونعمل اوبن كابي، والكنسل تصير ريست. لو مثلا غيرنا شغلات هنا وحبيت ان اعيد المعالجه، اضغط ريست، اضغط الت واجي ريست. او طبعا في اكثر من طريقه، اقدر اجي هنا واقول كاميرا راو ديفولتس.
طبعا في تابس هنا. اول وحده هي اهم وحده البيسك، هذه اكثر شغل بيكون فيها، اكثر المعالجات بتكون هنا في البيسك. طبعا نشوف هنا الهيستوغرام. الهيستوغرام عندنا هنا مثلثات، مثلث جهة الهايلايتس في مثلث، في عندنا جهة الشادوز في مثلث. لو مثلا عندنا صورة اوفر اكسبوز، بتشوف المثلث جهة الهايلايت ابيض، لما تضغط عليه يطلع لك وين الاوفر اكسبوز صار عندك في الصورة. ونفس الشيء بالنسبة للشادوز، لو مثلا بيصير لونه ابيض، لو ضغط عليه تقدر طبعا تشوف وين بالضبط عندك الكليبنج حق الهايلايتس والشادوز. في شيء مهم بالنسبه للبرنامج الكاميرا رو الاي سي ار، البريفيو. عشان تشوف البريفيو، طبعا البريفيو تشتغل كل بانل لها بريفيو. مثلا الحين لو غيرت الوايت بالانس، ضغطت بريفيو، يطلع لي بس البريفيو حق البيسك. لو مثلا جيت هنا حق الكيرف، عملت، خلنا نسوي شيء واضح يعني، عملت كيرف، البريفيو هنا بتكون بس حق الكيرف، يعني الوايت بالانس بيكون ما نعمل، بيكون موجود. لو طفينا هنا بنشوف الكيرف لسه معمول، بس الوايت بالانس البريفيو حقه نشوفها قبل وبعد. عشان تشوف البريفيو كامل لازم تكون في الاخيرتين هنا، في البريسيتس او في السناب شوتس. لما تضغط بريفيو هنا يطلع لك بريفيو قبل وبعد حق الكل، او كاميرا رو ديفولتس هنا تعطيك قبل وبعد. عشان ترجع لازم تضغط كاستم سيتنج على المعالج. طبعا تقدر تفتح ملفات، مش اثنين بس، حتى اكثر. اللي تختار تفتح معه، بس طبعا يمكن يبطل الجهاز شوي. وتقدر تعمل معالجة عليهم كلهم. لو فرضنا عملنا سيلكت اول، لو عندي صور صورتهم حق في نفس المكان والوايت بالانس كان كله غلط، اقدر اغير الوايت بالانس حقهم كلهم. شوف في الشاشة هنا اعمل ابديت لهم كلهم. في طريقة ثانية بعد نشغلهم نفسهم. لو عملنا معالجة على هالملف هذا بس ما عملنا select all، تقدر تجي بعدين تقول له select all synchronize، تختار ايش اللي بالضبط تبغاه. هل تبغى الاكسبوجر مثلا او الوايت بالانس. يعمل له نتكلم عن الكروب تول. طبعا الكل يعرفها من الفوتوشوب، نفس الأداة بالضبط. بس فيها شيء، لما تضغط عليها وتضل ضاغط تطلع لك المنيو هذه، أو تضغط باليمين تطلع لك بعد في نفس الصورة. عندك تقدر تختار الريشيو حق الكراب. لو عملنا 1 to 1 يعطينا مربع مثلا، أو 2 to 3، أو تقدر تخلي نورمال، تعمل لك رب فري بدون الريشيو اللي تختاره. أو تقدر كاستم، مثلا عندك رقم محدد تبغى تطبع شيء برقم محدد، تقدر تختار من كاستم، تكتب هل تبغاه بالبكسل، بالإنش، بالسنتيمتر،
وفيه الستريتنج تول. هذا اللي عندك مثلا ميلان في الصورة زي هذه الصورة، تقدر بالستريتنج تختار نقطة مثلا توصلها بالنقطة الثانية، تتأكد انها ما فيها ميلان مثلا هنا، فعلى طول يعطيك الكراب بطريقة انها خلاص هذا بيكون ما في ميلان. الوايت بالانس، طبعا نقدر نغير الوايت بالانس بثلاث طرق من الكاميرات الاي سي ار. طبعا عندنا قائمه نفس اللي في الكاميرا بتكون عندنا اوت وعندنا داي لايت وعندنا كلاودي وشيد، نفس اللي في الكاميرا بيكونوا موجودين هنا. يعني لو مثلا انت زي مثلا هذه الصوره كانت في العصر مثلا والكاميرا كانت على تنجستن، طلعت عندي الصورة لون أزرق مثلا، بس لو جيت هنا دايلايت مثلا أو كلاودي فبيعطيني شوية ألوان بتكون أدق. حتى الطريقة الثانية طبعا تقدر تغيرها من نفس التمبرتشر، يعطيك نفس التمبرتشر في الكاميرا، الكلفن درجة الحرارة هنا تقدر تعطيه الرقم اللي تبغاه. تقدر طبعا بالعين تشوف الوايت بالانس المناسب. الطريقة الثالثة بتكون بالوايت بالانس تول. هذه طبعا أدق طريقة. لو عندك مثلا بعض الأحيان تشوف تصوير منتجات أو تصوير المودلز يحطوا لهم جراي كارد اللي هي الرمادية، رمادي فاتح، كارت رمادي فاتح، فعليك انه بس تضغط بالوايت بالانس تول يعطيك الوان. مثلا لو ندور هنا مثلا لون المفروض يكون رمادي، يمكن هنا فيه عشان يبين لنا. طبعا معظم الصور تحصل، يعني مثلا اتوقع هذا الشيء رمادي، يعطينا الوان ادق واجد من لو مثلا جينا هنا. بس طبعا انت كمصور هل تبغى مثلا في حراره لونيه اكثر، بس هذه افضل طريقه. طبعا لو بغيت ترجع على الديفولت دبل كليك على الوايت بالانس تول ترجعك، او طبعا تقدر تختار ازشر. في شيء مهم بالنسبة لي مهم، لما تعمل تغييرات في السلايدرز هنا وبعض الأحيان تبغى ترجع للمكان نفسه مثلا إلى الصفر هنا، بدل ما تقعد تعاني هنا وانت تبغى ترجع، تقدر تضغط على المثلث هذا مرتين ورجع لك للديفولت. يعني مثلا هذه الديفولت حقها خلينا نشوف 2550، لو برجعها على 2550 بقى جورة مثلا، بس لو ضغط عليها مرتين رجع لك على الديفولت. في كل التابس والبانرز نفس الفكرة. هنا عندنا تدرج لوني من الابيض الى الاسود، بس عشان نشوف السلايدرز هنا. الاكسبوجر مثلا، الاكسبوجر نشوفها يعطينا تاثير قوي على طول. شوف الابيض يصير ابيض ويغلب بعد على الالوان الثانيه، على التدرجات الثانيه. الريكفري يشتغل تقريبا بين الميد تونز والهايلايتس، يشتغل تقريبا هنا. يعني مثلا عندك شيء اوفر اكسبوزد، من الريكفري تقدر
تحاول تسترجع في هذا التفاصيل. الفلايت عكس الريكفري يشتغل تقريبا هنا بين الشادوز والميد تون، بين الظلال والميد تون. طبعا بيأثر بالشغلات الثانية بس هو يشتغل طبعا هنا. البلاكس اللي اشتغل على الفوتوشوب شاف الليفلز نفس الشيء. البلاكس بتخلي عكس الاكسبوجر، مثلا لو جبت اكسبوجر من هنا برايتنس على الميد تونز. يعني مثلا طريقة حلوة تتذكر البرايتنس السماء، لو بغيت تقلل من تعريض مثلا السماء بالبرايتنس. الكونتراست واضح، يخلي الابيض يصير ابيض، مثلا اللي مش ابيض يصير قريب للابيض، والاسود والرمادي يصير اسود. فهذا هو الكونتراست. الكلاريتي يشرحها على مثال ثاني. نشوف الاكسبوجر. مثلا عندنا صورة هنا الاوفر اكسبوز، عندي جي بيج وعندي راو، عشان نشوف الفرق بعد مرة واحدة. هذه جي بيج. لو قلنا هذه طبعا واضح اوفر اكسبوز، عشان تشوف وين اوفر اكسبوز بعد تقدر تضغط على المثلث، الصورة رايحة ما تتعالج. يعني مثلا لو جي بيج بس بنشوف يمكن الراو نقدر. فلو قلنا الحين مثلا نعطيها الاكسبوجر -2 مثلا، هذا الجي بيج واضح طبعا انه صار عندي هنا تشوهات، صار ولا نقدر حتى ما عندي هنا في الوجه لسه. لو نشوف الراو نجرب مثلا، حتى خلينا نجرب ما وصلت -2، واضح عندي انه احسن عن قدر التفاصيل، ولا صارت عندي تشوهات هنا. طبعا لو مثلا نزلنا -2 ولسه فيه بعض الاماكن فيها اوفر اكسبوز، طبعا تقدر تستخدم الريكفري بينقذ لك تفاصيل اكثر. لو فرضا تعريض هنا مناسب، هنا مش مناسب بس مثال، وعشان نشوف المثلث هنا لسه عندي اوفر اكسبوز. الريكفري بيحاول يخلي لي نفس التعريض، بس بيحاول المناطق الاوفر اكسبوز يعمل لها، بيرجع لي، يعمل ريكفر حق التفاصيل. طبعا هنا يسألني أنا عملت تعديلات على الملفين، هل يقول لي أنا متأكد إنك تحذف التعديلات كلها؟ بقول له يس. تقدر طبعا تقول له نو تحفظ تعديلاتك، أو تقول له دان وبيحفظ الشغلات على الملف الراو والجيبك. نشوف مثال على الريكفري. طبعا هنا عندي تعريض، عندي اوفر اكسبوز. نشوف المناطق الاوفر اكسبوز. الريكفري لو ضغطت الت وانت تسحب الريكفري يعطيك هذه الشاشة، تشوف بالضبط وين انت قاعد تسترجع في التفاصيل. فعادة الصور الاوفر اكسبوز تشوف التعريض هل هو اوفر في كل الصورة، تقدر تنزل على التعريض من الاكسبوجر، واذا لسه عندك اوفر اكسبوجر تستخدم الريكفري. شوف بالضبط مثلا نقدر نشوف البريفيو، حرف البي نفس لو ضغط هنا هي نفس البريفيو، واضح في تفاصيل ما كانت موجودة
واسترجعنا هنا الريكفري من هنا. هذه نفس الشيء في كاميرا الإعداد إنه يصور لي جيبك وراو، عشان الحين نشوف الفرق بين الجيبك والراو. حجم الراو كبير، المعلومات اللي فيه يخزن معلومات كثيرة في الشهادة الزهرية. فالحين مثلا في الجيبك، هذه جيبك، طبعا تقدر تعرف من هنا مكتوب جيبك أو من اسم الملف يعطيك جيبك ويعطيك الإعدادات حق الكاميرا لو حابب تشوفها هنا. بنحاول ننقذ ملف الجيبك هذا نشوف. احنا اعطيته مثلا 1 ستوب، وان ستوب كامل في الاكسبوجر. هنا الفيل لايت اللي بنتكلم عنها الحين، الفيل لايت كأنه مثلا انت في الشمس وصورت واحد بس نسيت الفلاش مثلا، صار الظلال يعني صار كأنه باك لايت. فنشوف الفيل لايت هذا طبعا الجيبك، لو فراه بيعطيني شيء ثاني. خلنا نجرب نعطيه رقم بس عشان نشوف مثلا الفرق بين الراو والجيبك. نعطيه مثلا 50، نشوف نعطي نفس الاعدادات حق الملف الراو. واضح الفرق طبعا. ملف الراو الالوان اللي فيه طبعا في الوان اكثر من الملف الجيبك مراحل، فعندنا الوان احتفظ لنا في الملف نفسه الوان كثيره بالمقارنه مع الجيبك. الكلاريتي بصراحة ما أعرف بالعربي النطق، بس هي عادة يكون تأثيرها في كأنك تعمل حدة بس كونتراست. نشوف عشان مثلا تشوف الحدود هنا تعطي الصورة زي القوة في الحدود. نشوف قبل وبعد، بس طبعا الزايد ناقص بعد، فيبين ان الهالات تصير في هالات سوداء بالحدود. بس طبعا هذا مبالغ فيه بس عشان نشوفه تأثيره طبعا 100 مبالغ فيه. رقم الفل هذا عادة يعني بين 25 30، طبعا يختلف على الصورة الموجودة. نشوف مثال ثاني مثلا عن الغيوم. أبغى نفس الشيء بحط 100 عشان نشوف بس. نشوف قبل وبعد. طبعا لما تبالغ تشوف التفاصيل لأنه يبين عندك الهالات السوداء. الفايبرنس والساتوريشن هذا طبعا حق التشبع اللوني. الفايبرنس يعتبر نفس التشبع اللوني بس انه ذكي بالنسبه له، يعني يشوف الالوان اللي مش متشبعه يحاول يشبعها، والالوان المتشبعه يتركها. مثلا نشوف هنا يعني طبعا المثال مش مناسب بس انه بين هنا انه ما اعطاني، ما عمل لي تشبع يعني بزياده. احنا بنتكلم عن اللي هو البانل الثاني الكيرف
التون كيرف الموجود في الكاميرا راو. في طبعا اثنين نفس الاداة اثنينهم، الاول البارامتريك كيرف والثاني البوينت كيرف. طبعا موجود هنا علامة الكيرف هذه الموجودة. طبعا اذا ملف راو بينعمل له على طول ميديوم كونتراست، على طول دايركت تشوفه ميديوم كونتراست. طيب طبعا تقدر تختار لينير، اللينير كانه مش معمول له ابد، شوف الخط ما في شيء. طبعا السترونج اتوقع معروف عند كل المصورين الاسكر، هذا هو الميديوم بس خفيف اسكر، والسترونج اقوى. طبعا هذا البوينت، هذا البوينت كيرف. في طبعا ثاني بس خلينا نتكلم عن هذا الحين. طبعا تقدر تغير عليه، تقدر تغير عليه على عكس البارامتريك كيرف. نرجع هذا الاول، هذا ما تقدر تغير عليه من هنا. هذا زي ما اقول حق الشغلات الخفيفه، مثلا عندي هنا في وهج مثلا، اقدر مثلا اسحب الشادوز الظلمه زياده مثلا. طبعا لما متعود على الفوتوشوب ومتعود على الكيرفز على طول بيستخدم هذا نفس الاداة. لما تختار الكيرف مثلا سترونج كونتراست، اعطاك كونتراست بس حبيت انت تكون اقوى، اي تغيير تعمله على طول بينعمل دايركت الى كاستم. تقدر ترجع اي وقت الى سترونج وتقارن مثلا بين السترونج كونتراست والميديوم، تقارن بينهم كلهم لو حبيت. نتكلم عن البانل الثاني الديتيلز. طبعا عشان تشوف التغييرات اللي تعملها لازم تكون مقرب على 100%. طبعا ديتيلز، نويز ريدكشن، ازاله التشويش والشاربنينج، زياده الحده. طبعا لازم تكون 100% عامل زوم. طبعا هنا كان في مثلث لو شفتوه، هذا المثلث يقول لك انه لسه ما عمل فول بريفيو حق الصوره، استنى شوي خلاص. طبعا ما تطول واجد، فلازم تكون 100%. تقدر من تضغط دبل كليك طبعا على علامه الزوم تعطيك 100%. دبل كليك على الهاند تول تعطيك فت تو ويندو، يعني تعطيك الصوره كامله. او تقدر من هنا بعد تغير الزومينج. طبعا الديتيلز هذه علامتها مثلثين. الشاربنج طبعا الاماونت هي كميه الحده اللي انت تبغى تحطها في الصوره. لو مثلا قلنا 70. الراديوس كم تبغى يكون الحده طالعه مثلا من الحدود، لان هي عاده تدور الحدود العمليه هذه، فكم تبغى يكون خارج هالحدود. عاده واحد، عاده يعني حتى هم حاطين لك ماكسيموم 3 عشان لا تجيب العيب ما تدري يعني. الفوتوشوب طبعا فيه يمكن حتى لين 200 او 300 الراديوس، بس في الكاميرا راو حاطينها لواحد. الديتيلز طبعا يختلف من صوره لصوره. لو لاندسكيب مثلا ما في مشكله تكون 25 او فوق بعد، بس صور بورتريه مثلا على 20 تقريبا على 20، بس الصوره زي هذه مثلا تستحمل شاربنج.
الماسكينج اللي يستخدم الفوتوشوب يعرف الماسك نفس الفكرة. لما تسحب على اليمين بيحاول يعمل ماسك. طبعا طريقة لما تضغط آلت بتشوف، تضغط آلت نفس فكرة الماسك اللي في الفوتوشوب. اللي لونه أبيض معمول له شاربنج الحين، اللي لونه أسود ما في شاربنج. طبعا احنا ما نبغى هسه نعملها شاربنج، بس الحدود مثلا، فكل ما سحبته قلت المناطق اللي نعمل لها شاربنج. مثلا هنا هذا هالصورة مثلا هذا الرقم، بس طبعا يختلف من صورة لصورة. وعشان تشوف البريفيو لازم تكون على 100% زوم، تضغط بريفيو. يمكن ما يبين، خلنا نبالغ شوي. كذا يبين. فالبريفيو بتكون بس الى الشاربنينج، هل البانل هذه بس. القسم الثاني في نفس الديتيلز بانل، النويز ريدكشن. طبعا النويز ريدكشن تحسن في السي اس 5، تحسن بشكل كبير. يعني السي اس 5 الفوتوشوب يجي معه الكاميرا الرو 6، الحين نزل تحديث 6.1. طبعا نفس الشيء، نفس الفكرة، تكون على 100% عشان تشوف قبل وبعد. طبعا الصورة النويز زيادة فيها. هذا هنا النويز ريدكشن. اللوميننس حق النويز اللي يجيك لونه أبيض. في النويز ثاني الشين هذا الكلر. فاللوميننس يجي لي فولت 0، فأنت تعطيه الأماونت اللي تبغاه. طبعا لا تعطيه 100 لين الحد اللي تشوف انه خلاص، يعني ان التفاصيل بتبدي شويه تتعب كل ما زدت النويز ريدكشن. هذه الديتيلز، لومينس ديتيلز، هذول الثلاث مرتبطين في بعض. اول ثلاث مع بعض. كم تفاصيل تبغاها تكون واضحه من هنا. الكونتراست لما تعمل نويز ريدكشن، بعض الظلال مثلا من على التفاصيل تختفي، فاللومينس كونتراست يحاول ينقذها، يحاول يعني يرجع ورا شغلك بالعربي. ونفس الشيء البريفيو. نفس الشيء البريفيو طبعا لازم تكون على، خاصة في هذه الديتيلز، الديتيل بانر لازم تكون على 100% عشان تشوف البريفيو. HSL هي اختصار طبعا الى هيو لوميننس وساتوريشن. طبعا موجوده هنا هيو ساتوريشن لوميننس، هذا اختصار حق ال HSL. طبعا جراي سكيل ابيض واسود، تقدر من هنا بعد تحولها ابيض واسود. الهيو تغير اللون، لو حاب تغير اللون من الهيو، تبغى اغير الاحمر مثلا من هنا، الهيو يعطيك المجال انك تغير الالوان. لو مثلا صورت صورة وفيها انعكاس ما كنت تبغى، مثلا انعكاس لمبة في الشارع او شيء لونها غريب مثلا، تقدر تغير اللون لين تصير نفس اللون اللي الشيء معكس عليه من هنا. هذه التشبع اللوني. لو عندك مثلا لو تبغيت تزيد تشبع لوني حق لون معين من هنا. اللوميننس إضاءة اللون.
تعمق اللون، تفتح اللون من اللوميننس. طبعا الجري سكيل واضح، تقدر تعمل لك كونفرت جري سكيل من هنا يعطيك ابيض واسود، بس نفس الفكره، نفس اذا بغيت تغير في اللون ترجع له حق عشان تعرف اللون. مثلا اورنج، انا الحين ابيض واسود ما اشوف وين اللون بالضبط، تقدر تضغط بريفيو عشان تشوف وين الاورنج. مثلا ها هنا الاورنج، بعدين تغير في الاورنج. نضرب مثال على هالصورة. مثلا لو مثلا بغيت السماء تكون لونها أغمق شوي، أجي لللوميننس أقول للأزرق، واضح طبعا في السلايدرز، شوف من الفاتح إلى الغامق، كلهم من الفاتح إلى الغامق. فلو شلت الأزرق سحبته إلى جهة الغامق، فهنا يعطيني إن تحكمت في اللون نفسه، الازرق فقط وغيرت. اقدر مثلا ارجع هنا واقول له ابغى الازرق ازيد تشبع اللوني فيه، او بغيتها ابيض واسود. مثلا ابيض واسود الحين نفس الفكره، احتاج ان ارجع الى الازرق. يعني طبعا واضح السماء زرقاء، فما محتاج ان اجي واشوف وش اللون وارجع، بس طبعا ضغط حرف البي يعطيك بريفيو عشان تشوف. فمن هنا تقدر تغير الالوان، درجة مثلا التدرج اللوني، تقدر تلعب فيها من هنا. وناخذ بريك ان شاء الله ونرجع. شكرا استاذ احمد على المقدمه وعلى شرح ادوات البرنامج الكاميرا رو. الان بريك لمده 30 دقيقه من الان، الساعة 10 بالضبط حنبدأ نستكمل مع الأستاذ أحمد باقي أدوات الكاميرا. شكرا للأستاذ. وقفنا عند السؤال، الحين نبدي في السبلت تونينج. هذه علامة السبلت تونينج، مستطيلين. طبعا هي يعني تقدر الواحد يقدر يستخدمها على انه تصحيح الوان، بس تصحيح الوان في طرق احسن. بس معظم الناس تستخدمها على سبيشال افكتس، يعني ابغى اعطي مسحه لونيه مثلا. بس خلينا نشوف، بس قبل لا نبدي خلينا الصوره طبعا واضح ان فيها اعوجاج من العدسه مثلا، اللي كانت عدسه وايد. عشان نعدلها، هذه نجي لها بعدين، بس عشان نعدلها بنشوف اللينز كوركشن. طبعا في الكاميرا رو 6.1 اضافوا هذا الشيء. طبعا انا اشوفه بالنسبه لي ممتاز. لما تضغط على enable lens profile يحاول البرنامج يصلح عيب العدسه مثلا اللي في هالحاله، ويحاول يعرف ويش العدسه ويحاول يعرف ويش الكاميرا. طبعا في هذه ما اعطاني شيء، لان اصلا كانت عدسه كراب مركبه على فول فريم،
يمكن عشان كذا ما أعطاني شيء أو ما أعرفها، أقدر أقول له مثلا نايكون، وأقدر أقول له، بس طبعا في نفس الوقت أقدر أجي مانيوال وأعدل الديستورشن اللي حاصل. مثلا طبعا جهة اليسار بيعطيني زيادة، أقدر أصلحها عن جهة اليمين. طبعا بيبين ان هنا ان احتاج اعمل مثلا كروب عشان اشيل المساحات اللي بينت هنا، بس ما يحتاج طبعا تروح للكروب. في عندك هنا سكيل، لو عملت تعديلات مانيوال تقدر تجي للسكيل مثلا وتزيد السكيل عشان تشيل المكانات الفاضيه اللي صار. نرجع للسبليت تونينج نشوف. طبعا في الهيو هنا تغير اللون، وش المسحه اللي تبغاها تصير على الهايلايتس اللي في الصوره دي. طبعا تقدر تحط مسحه لونيه على الظلال اللي في الصوره والهايلايتس. وفي الوسط بالانس، تبغى الالوان تروح لجهه الافتح او جهه الاغمق. بس عشان نشوف التاثير تبغى تزيد الساتوريشن هنا، تزيدها عشان تشوف التاثير. مثلا لو قلنا نبغاه اصفر، هنا يبين ان اللون اصفر، ازيد التشبع حق الاصفر واعطاني المسحه. كل ما زدت طبعا بيعطيك، بس على حسب انت كمصور وش تختار. انت مزاجك ذاك اليوم يعني تبغى اصفر تبغى. طبعا انا نشوف في الشادوز لو حطينا مثلا ازرق، تقدر تستخدمها على تصحيح الوان مثلا منظور كمصور، او تقدر مثلا تعطيه تحول مثلا ابيض اسود تسويها مسحه، مثلا تقدر تسوي سيبيا، تقدر اللي تبغاه يعني تقدر تختار لون من هنا. طبعا هذا هنا يعطيك البالانس بين الشادوز والهايلايتس. فهذه سبليت تونينج. اللينز كوركشن هذه اللي الحين بس قبل شوي تكلمت عنها. هذه الصورة مصورة بفيش آيت. معروفة الفيش آيت تعطيك كل الأشكال يعني تبين لك إن العدسة مرة يعني ما بعض الأحيان يسموها عدسة الضحك يعني أو شيء. فلو رحنا حق اللينز كوركشن ضغطنا على الانيبل لينز بروفايل، على طول بتشوفوا بيتعرف على العدسة وعلى الكاميرا، بيصلح لي الاعوجاج اللي صاير في الصورة. ضغطة واحدة ووفر علي اني اروح الفوتوشوب مثلا لو بغيتها أنا تكون عدلة الصورة يعني. شاف الكاميرا نايكون، اعطاني انها فيش اي 16، صلح لي كل شيء. اقدر طبعا اجي واعدل على تعديله هو نفس الكاميرا، لو ما عجبني يعني مثلا اقدر ازيد واضبطها من هنا. طبعا مو بس هذا اللي يعدلها، مو بس الاعوجاج اللي في الصوره، حتى لما تصور مثلا على فتحه على سواسح في بعض العدسات تجيك زي الظلال في الجوانب يسموها الفينيتنج، لينز فينيتنج، حتى هذه يعدلها هنا. عندي مثال. هذه باين فيها هذا اللينز فينيتنج. هنشوف لو تلاحظوا في ظلال على الحدود نصور على 1.4 تشوفوا لو رحنا حق اللينز كوركشن حاول نشيل الظلال. طبعا نفس الشيء تقدر تعملها مانيوال. لو انت حاب انك تعمل تشيل اللينز فينيتنج هذا تقدر طبعا تروح حق مانيوال، وعلى يمين طبعا واضح اكثر السلايدرز في الكاميرا يبين لك والله هنا الى مثلا الى الفاتح، هنا الى الغامق، او اذا في اللون يبين لك هنا اللون مثلا تشبع او بالعكس. فاقدر انا اعدل على
الشكل اللي يناسبني، مثلا ما ابغى اشيله كله، مثلا عاجبني. فمن هنا او تقدر تزيله طبعا، بس هم حاطين لك نروح لها بعد شوي اذا بغيت انت تحط تقدر تحط او تشيل بعد من طريقه ثانيه. طبعا هذا اللي عنده اقل من سي اس 5 ما بيكون عنده هذا موجود، عشان تحصل لازم يكون عندك سي اس 5. يعني ما تقدر مثلا عندك الكاميرا راو يعني في السي اس 4 تقول بعمل ابديت حق 6.1، لازم يكون عندك الفوتوشوب سي اس 5 عشان تحصل اللينز كوركشن. ما كان مضيوف هنا اللينز كوركشن بهالطريقه. الحين نروح للبانل اللي بعدها اللي هي الافكتس. هو حاب تضيف افكتس على الصوره. اضافوش طبعا شيء جديد في الكاميرا راو 6 جرين. لو حاب تضيف جرين على يعني كأنه نويز، هو على ايام الفيلم تشوفه في الصور يبين تحبب بس يختلف شوي عن النويز. طبعا لو حابين نضيف بس نحولها بيض واسود عشان تخش في المود بعد حق الفيلم. الجرين طبعا الاماونت كمية الجرين اللي تبغاه في الصورة. واضح كمية، تبغى حبيت قليل تحط قليل، او حبيت نخليه يبين شوي. السايز حق نفس كل حبيبة مثلا كم حاب انها تصير، والرفنس الخشونة التحبب اللي تبغاه. هذا هو بكل بساطة. سبيشال افكتس تقدر تضيفه. السبيشال افكتس الثاني اللي تقدر تضيفه اللي هو عكس انك تشيل اللينز فينيتنج، انك تقدر تضيفه هنا بعد، بس يسموه هذا البوست كروب فينيتنج. مثال ثاني هذا عامل نفسك يعدل، بتاخذ له صورة. لو بغينا نضيف مثلا اللينز فينيتنج، انا ببالغ عشان نشوف، بس هو طبعا تزيد الظلال في حدود الصورة. لو بغينا نضيف طبعا نضيف بس عشان نبرز الموضوع اللي في وسط الصورة، فنضيف شوي بس بالغ شوي بس عشان يبين. طبعا كل اعمله هنا، يعني انا كمصور انا ما اخلي معظم الحالات يعني اخلي الميد بوينت مكانها واخلي الرونس مكانها. يعني معظم الحالات ضبطت معي، يمكن صور ثانيه اغير، بس الاماونت الاماونت اجيبها جهه اليسار لو حبيت اضيف اللينز فينيتنج، والفذر اجيبها جهه اليمين. الفذر بس بيشتت لي، بدل ما يخليها مثلا الحدود قاسيه يخليها يسوي لها تشتت وناعمه. لو بالغنا مثلا نشوف يشتت فيها، هذا مو مشتت هذا مشتت، على الجهه اليمين يشتت. الميد بوينت بالضبط واضحه طبعا، وين تبغى بالضبط تصير الى وين يوصل هذا التضليل اللي في الجوانب. الراوندنس من اسمها بشكل بيضاوي دائري حسب من هنا، بس انا معظم الاحيان هذا بس اكيد يمكن يختلف من صوره ثانيه في الميد بوينت والراوندنس. البوست كراب هذا حتى لو عملت كراب مثلا، عملت كراب بيروح اياك يعني مثلا لو عملت في شوف الصوره الثانيه، لو عملنا الحين في اللينز فينيتنج في البوست يختلف اللي في الافكس. اللينز فينيتنج لو عملنا هنا مثلا نبالغ فيه بس عشان يبين، لو عملت كراب لو تلاحظوا ان حتى اللي في الجهه اليسار الكراب راح اللينز فينيتنج، بس ضل عندي هنا. على
على عكس اللي في السبيشال الافكس لما تضيفها هنا مثلا وتسوي كراب، تلاحظوا روحي الكراب، يعني ما يلتزم انك قصيته خلاص في الموجود في اللينز كوركشن. كاميرا كالبريشن اللي نتكلم عنها الحين، بس قبل لا نتكلم عنه في شيء مهم اللي حدث الى فوتوشوب CS5 كان يستخدم راو قبل. لما يفتح صورة بيلاقي هذا العلامة هنا، العلامة تكون موجودة. طبعا بس الملفات اللي اشتغلت عليها بفوتوشوب قديم تحصل هذه. طبعا هذا كله يقول لك ان ترى الفوتوشوب جماعة الادوبي سووا حسابات جديدة لبعض الملفات، الملفات الراو الجديدة وملف بطريقة احسن، فتقدر تضغط. طبعا اللي يتغير عندك تصير معالجة احسن في النويز ريدكشن، واللينز بلينجيتهم بتكونوا احسن لما تضغط على هذه اللي هي الابديت كرنت بروسيس. طبعا الموجود الحين في 2003 واللي عملوه الحين 2010 هو نفسه تقدر تضغط عليه من الكاميرا كالبريشن. تقدر من تضغط على العلامة هذه او تجي هنا تختار 2010. طبعا الاسهل انك تضغط هنا. طبعا انت ما يبين الفرق، بس بيكون بتحصلوا فروق في بعض الصور بين فرق، بس في بعض الصور ما بيبين، بس بيكون للأحسن. فيفضل ان اذا عندك صور تفتحهم كلهم، تأشرهم سيلكت اول وتضغط العلامة هذه كلهم، توفر على نفسك بدل وحدة تقدر تضغط عليهم كلهم وينعمل لهم البروسيس هذا. الكاميرا كالبريشن طبعا هذه مصورة جايبك وراو ضرب المثال. نلاحظه ان الجيبك هذه نفس الكاميرا اللي كنت مصور جيبك وراو، بس نشوف الفرق، يعني بين في فرق من نفس الاعدادات بس في فرق. اللي صار ان الكونتراست مثلا ما تسجل عندي في الراب لان انا اقدر اغيره في وقت، بس الكونتراست كانت الكاميرا فيفيد، الوايت بالانس كان ما ادري ايش، طلعت عندي كذا. بما انها راو اقدر اجي اغيرها هنا في الكاميرا كالبريشن. مثلا انا عاده معظم الصور ابدي هنا، اجي هنا تعطيني بدايه يعني قريبه الى اللي كنت شايفينها مثلا في الكاميرا. فمثلا تقدر تختار، بما ان هذه نايكون يمكن كانوا يطلع لهم اداءات تختلف هنا، بس طبعا نفس الكاميرا بروفايل في الكاميرا. عندي لاندسكيب، عندي نيوترال، بورتريت. في هالحالة اختار لاندسكيب، اقدر اختار اي واحد مش ملزوم اني اختار مثلا. بس اهم شيء انا غيره الكاميرا ستاندرد احسن من ادوبي ستاندرد. يعني مثلا اول ما تفتح الكاميرا تجيك ادوبي ستاندرد، بس يفضل انك تختار اصلا كاميرا ستاندرد اذا ما تبغى تغيره، يكون افضل ككونتراست، يكون افضل من الادوبي. في هالحالة بختار لاندسكيب مثلا، وواضح الوايت بالانس شوي. فمثلا اختار دايلايت. يعني لو كانت الجيبك كان بفتح الفوتوشوب مثلا وبغير في الالوان، بعدل في الالوان، بس الكونتراست مثلا ما بقدر، لو الكونتراست رايح مره ما بقدر ارجع. بس في هالحاله يعني ان بما انها راو تقدر. ما ان في هذه الصوره فيها شوي غيوم، نشوف نحاول نرجعها مثلا باداه جديده. نشوف في اداه هنا الجراجويتد فلتر متدرج. هذا تقدر طبعا اكثر شيء استخداماته حق السماء، بس تقدر تستخدمها حتى مش ملزوم انه في السماء بس. انا الحين بغير، ابغى اخفف شوي من التعريض اللي في السماء مثلا. انا اعرف ان السماء تقريبا الرينج حقها في الميد بوينتس، فالبرايتنس هو اللي بينفعني هنا. فاول ما تضغط على واحد من هالاسهم يعطيك نيو، يعطيك ان هذه زي الفلتر تقدر تضيف اكثر من واحد.
فالحين اعطاني نيو. طبعا عليك انك تسحب وبيعطيك الفلتر متدرج. هذا كله الحين من النقطة الخضراء وفوق كله ناقص، اللي اعطيته انا ناقص 25 برايتنس، هذا كله متأثر. من النقطة الخضراء للحمراء هذا متدرج يقل يقل. فتقدر تخلي التدرج قوي مثلا، او تقدر تخلي التدرج انعم. واي وقت تقدر تغير، تقدر تضيف مثلا لو بغيت تزيد تشبع كلاريتي مثلا. في اي وقت تقدر ترجع له، حتى لو حفظتها عملت ضغط داون تقدر ترجع وتعدل. تقدر في نفس الوقت مثلا ما تلتزم بواحد، تقدر تضيف اكثر من واحد. تقدر تضيف مثلا لو اضيف واحد ينقص من التشبع اضيفه بالعكس مثلا. يعني تقدر تحط لما نهاية يعني. طبعا تقدر تنظف على الصورة. تقدر مثلا الريد اي، لو في ما حصلت صورة صراحة فيها ريد اي، بس انه لو في ريد اي تقدر بس تضغط على هذا وتجي تسحب علامة الريد اي، وتجي تسحب على العين. بحاول تشيلها، بس طبعا هنا ما بتحصل. فيه الادجستمنت برش، هذا ما تكلمنا عنه. هذا لو حاب تعدل مناطق معينة، مثلا تزيد التعريض في مناطق معينة، تزيد تنقص مثلا من الكونتراست، التشبع، الكلاريتي، من الادجستمنت. هذا في السبوت ريموفر. سبوت ريموفر هذا نفس الهيلينج برش مثلا، تحدد مكان تبغى تشيل منه شيء ما يعني تبغاه في الصورة وشيله بدون ما يعني ما يبين عندك في الصورة. مثلا لو بغينا نشيل هذا تأشر عليها مثلا وتسحب، تقدر تأشر تسحب. بس الحين صار عندي البرش سايز بهالحجم، اقدر اكمل بنفس هالحجم، او اقدر اجي في مكان واضغط واسحب. عشان انك تشوف طبعا يضايق هذول ما تشوف انت هل دمج بطريقه مضبوطه ولا صار عندي شوي في الدمج. تقدر تضغط الشو اوفرلاي، تشيل الصح من عليها ويشيل لك الدوائر هذه. تقدر تضغط بعدين البريفيو عشان تشوف قبل وبعد. هذا السبوت ريموفال. الادجستمنت براش يعني تقدر تستخدمه بطرق يعني انتم خيالك. يعني مثلا الحين بستخدمه لو مثلا ابغى انعم في الصوره، انعم صوره طفل هذا، اضغط على الكلاريتي بيعطيني براش جديد. بدل ما ازيد الكلاريتي مثلا انقص من الكلاريتي. وبس هذه بكل سهولة. ان مثلا احدد هنا مكان. طبعا كيف تعرف حددت اوكي ولا شوية تحديدك راح يمين يسار؟ تقدر تأشر على السهم نفسه ويرويك وين حددت انت، او تقدر تضغط شو ماسك. شو ماسك بيرويك بيظل مضغوط. تقدر تجي بعدين مثلا وتمسح، تضغط اريس مثلا، او تكون في نفس البراش بدل ما تضغط الت وبعدين تضغط يمسح. بعدين تقدر تشيل الالت طبعا وتكمل. بس في شيء مهم بالنسبه للادجستمنت براش، الاوتو ماسك. هذه مهمه جدا. يحاول
في نفس الدرجة يمشي، يعني مثلا لو قربت له حق مكان حاول ما يروح له، يعني على عكس لو بدونه بيكون في أي مكان بتروح. هذا بيروح لو أنت يعني رايح بس إنك بتلاحظوا وشوف الرمش شوية ما راح عليه، فمفيد جدا. فهذه لو حبيت مثلا نعم مثلا شوف الفرق. طبعا مو بس هذه، اي شيء تقدر تسويه، مثلا حاط نيو مثلا، عندك مكان اوفر مثلا، اوفر اكسبوز، تقدر تجي له تنقص له مثلا من الاكسبوجر وتضيف ماينس اكسبوجر في المكان بالتحديد. طبعا نفس الشيء بالنسبه لانك تخفي البنز، هذول شو بنز موجوده هنا، تقدر تشيل الصح، تقدر تضغط حرف الفي، الفي نفس الشيء يشيل الصح من على الشو بنز، تقدر تشيلهم لو حبيت تسوي معانا يعني قبل وبعدين. طبعا السبوت ريموفر فيه ما ذكرت هذا، فيه هيل، اللي استخدم الفوتوشوب ويعرف الهيلينج براش يحاول يدمجها بطريقه ما تبين يعني ان انت تصلح فيها. في شيء ثاني في الكلون هذا ينسخها بالضبط. لو عندك مكان تبغى تنسخها بالضبط مثلا في صوره، تجي تقدر تختار الكلون بينسخها لك بالضبط بدون ما يحاول انه يدمجها مع الصوره. وبالنسبه للادجستمنت البراش تقدر تضيف شاربنينج مثلا في مكان محدد، يعني لو مثلا تبغى تضيف تزيد الحده في منطقه العين مثلا، شاربنس تقدر تضيف الشاربنس بس مكان العين مثلا، فمفيده جدا. الادجستمنت البراش مفيد جدا. فيه البريسيتس. البريسيتس تساعد في تسريع شغلك في الفوتوشوب في الكاميرا رو. لو مثلا عندنا الصورتين لاحظت نفسك تعمل كذا معالجة وكلها تشبه بعض، مثلا لو جيت أنا مثلا كصورة زي هذه، طبعا الجي بيج على فكرة ما عندك كاميرا بروفايل في الجي بيج، خلاص عملت مثلا فيفيد بيصير فيفيد، ما بتقدر تغيره. نروح للرو. لو انا مثلا عندي معالجة حق المناظر، دائما اجي مثلا اخليها ستاندرد، مثلا وايت بالانس داي لايت، عندي صور تقريبا نفس الاضاءة نفس كذا، فاعطيها مثلا 20 كلاريتي، مثلا شوية فايبرنس، نعمل عليها معالجة مثلا سترونج كونتراكت، اضيف لها شاربنينج مثلا. تقدر تجي في البريسيتس تحفظ المعالجة هذه، تحفظ بالضبط وش تبغى، هل تبغى الوايت بالانس، هل تبغى، تقدر تختار بالضبط وش تبغى من هنا وتسميها مثلا اي اسم تختاره مثلا عشان تتذكر، بس إن لا تسميها انتايتلد وبعدين ما تتذكر وش هذه حق ايش وهذه حق ايش. ففرضا هذه الحين اقدر انا اضغط كنسل، تضغط كنسل بتكون موجوده. لو جيت مثلا ملف الاكس ام بي اللي مع الراو ضاع، بدل ما اقعد انا اعالجها مره ثانيه موجوده عندي خلاص في البريسيتس هنا، اجي لها اي وقت الاقيها اي بي سي مثلا، اضغط عليها يعطيني المعالجه مثلا اللي سويناها. طبعا البريسيتس هذه زي ما ذكرت من قبل تعطيك البريفيو حق كل البانلز الموجوده في الكاميرا، والسناب شوتس ايضا. السناب شوتس هذه لو
عندك أكثر من معالجة نفس الصورة بس مترددة. مثلا هذه معالجة، أجي أضغط هنا أقول خلينا نقول نمبر 1 مثلا، بعدين قلت لا أنا أبغى أشوفها أبيض وأسود، بس في نفس الوقت ما أبغى أخسر اللي عملتها الألوان مثلا، جيت حولتها أبيض وأسود مثلا. أضغط 2. فمثلا عندي مصور حق شركة يعني أو شيء، أقدر مثلا أقول له أقول للشركة هل تبغى هذه مثلا نسخة أو هذه؟ تقدر طبعا تكمل تحفظهم تسوي أكثر من إلى ما نهاية يعني. في شيء هو كاميرا رو وشوية فوتوشوب بس مفيد عشان كذا بتكلم عنه. يسموه دبل بروسيس أو يسموه ساندويتش بعض الناس، أو نشوف الطريقة. عندي هذه الصورة مثلا ونفترض أن التعريض عندي هنا أوفر وعندي تعريض هنا أوكي. أبغى الاثنين. في طريقة إنك تضغط شيفت يقول لك اوبن اوبجكت، يفتحها في الفوتوشوب على انها سمارت اوبجكت. لما تضغط اوبن اوبجكت بتروح الى الفوتوشوب الحين. من هنا طبعا من العلامه هذه نعرف ان هذا سمارت اوبجكت. الحين نبغى نعمل دبليكيت، بس اذا عملنا دبليكيت الى الصوره بهالطريقه العاديه بصير عندنا مشكلة. أي شيء نعمله حق الراو بصير عليه ثنتين. فعشان نعمل دبليكيت إلى سمارت أوبجكت فيه راو نضغط عليه باليمين نيو سمارت أوبجكت فيا كابي، بعدين تضغط عليه على اللي عملت النسخة يفتح لك الكاميرا راو نفسها. بعدين هنا مثلا أقدر أحاول أرجع في مثلا في السماء في الصورة هذه، أعالجها بالطريقة اللي بعالجها أنا يعني ديسكايز مثلا. طبعا تعالجها بالطريقة اللي أنت تشوفها، بس خلنا نسوي شيء عشان يكون باين شوي. أنا حما علي من هذا أنا كله برمي اللي تحت، فعلي من اللي فوق. نفترض أن هذه المعالجة اللي نبغاها. طبعا لو لاحظتوا في الكاميرا رو ما في هذه الشغلات اللي في الفوتوشوب انه يطلع لك هذا البروجرس بار تستنى، كل شيء سريع في الكاميرا رو. الحين صارت عندي هذه اللي عملنا معالجه وتحتها هذه. الحين طبعا اللي يستخدم الفوتوشوب يعرف مثلا تقدر بالماسك، الماسك طبعا هنا الماسك تقدر تمسح هذا اللي تحت تخلي بس اللي فوق، يصير عندك صورتين بس انه تستخدم من الصورة السما بس. على السريع نشوف. طبعا ولا شغل الماسك شوي بس انه هذه الفكرة يعني استفدنا مثلا من السما في الصورتين، طلعنا بصورة واحدة. عشان ترجع الى اعدادات الكاميرا الصوره كانها طالعه من الكاميرا بدون اي تعديلات، كاميرا راو ديفولتس ترجع. انا لو بشتغل على هالصوره مثلا باجي اول حاجه ببديها بالكاميرا كالبريشن، باجي بختار كاميرا بروفايل، بيعطيني نقطه بدايه اسرع يعني تسهل علي. اقدر مثلا اعمل لها كراب، طبعا خلي فيكس او انت الكراب اللي تبغاه مثلا. طبعا اي وقت عملت كراب حتى لو ضغطت بعدين جيت لها بعد سنه تقدر ترجع اللي عملت له كراب، بس ضغط على الكراب رجع تقدر ترجع. هذا كله موجود ما انحذف، ما ينحذف، المعلومات تظل حتى لو بعد 10 سنين تظل موجوده.
يعدل لي الانعواجات اللي في الصورة، يعدل لي اللينز فينجيتن موجود. بعدين اشوف الوايت بالانس، مثلا داي لايت، تشوف الوايت بالانس اللي انت تبغاه كمصور. تقدر تحط على تقدر تستخدم الفلتر المتدرج مثلا في هالحالة. عشان تشوف الفرق قبل وبعد الفلتر المتدرج، تضغط مثلا بي وتشوف الفرق. نقدر نستخدم الادجستمنت برش في هالصورة مثلا. بعد نقدر نزيد مثلا اكسبوجر، اخلي الاوتو ماسك لو حاب انه شويه يكون دقيق في التحديد. لو ضغطت على هذا مشيت يعني حتى شويه، لو ضيعت منه ولا منه شويه بتكون مع نشوف البرش سايز اكبر من الموجود عندي هنا، العمود الاناره اللي ابغى افتحها شوي. عشان نشوف بالضبط، انت واضح ان احنا فوتنا شوي، بس عشان تشوف تقدر تشوف شو ماسك. تقدر تغير لون الماسك، لو مثلا في هالحالة شوية الالوان اللي الصورة يمكن تضيع بالضبط، تقدر تغير لون الماسك عشان تعرف بالضبط انت وين رحت. اقدر اجي بما اني حاط الاوتو ماسك تشيكت هنا، شوية نافعني يعني شوي في التحديد. فحددنا عدلنا على جزء من الصورة بهالطريقة. أي وقت حتى لو حفظت الصورة تقدر ترجع إلى الفلتر اللي عملته، تقدر تغير فيه. لو ما عجبك مثلا التعديل اللي عملته على الفلتر تقدر تعدل فيه، تقدر تغير، يكون موجود. حتى لو ضغطت دن ما بي كل شيء تقدر تغيره. في شيء آخر شيء هو بالنسبة للصور الراو. في البداية قلنا أن الصور الراو فيها يكون داخلها جيبك. لو أنت صورت مثلا راو وبغيت الجيبك اللي في الصورة، بغيت مثلا كنقطة بداية انك مثلا الاعدادات الكاميرا نفسها، تبغى تشوف وش الوايت بالانس مثلا، او كيف كان التشبع اللوني في الصورة، تبغى تشوف مثلا، او تبغى بسرعة تعطي احد الصور اللي صورتها انت. في برنامج مجاني حجمه صغير اسمه انستنت جيبك فروم راو IJFR. حجمه تقريبا 300 كيلو بايت. هذا موقعهم. طبعا تحط الاسم ويرسلوا لك ايميل باللينك، ويجيك ايميل تختار هل تبغى حق ماك، هل تبغى حق فيستا ولا فيستا و 64 بت مثلا. بس سنو ليبرد الظاهر لسه ما عملوا له، وتنزله. طبعا في هالحالة مثلا 227 حجمه كيلو بايت، ولا الثاني 201 حجامه خفيفة. عليك تسجله تعيد الكمبيوتر، أهم شيء تعيد الكمبيوتر، جربتها لازم تعيد. بعدين تشوف ملف اللي فيه عندك صور راح، مثلا صورت صور وطلع اسم الملف عندك 2009 أو 2010 تضغط على الملف باليمين إذا بغيت ملف كامل، أو تقدر تضغط على الملف الراو نفسه. يجيك هنا تشوف انستنت جيبك فروم راو. الحين لحظة، أنا عملتها قبل شوي ترى هو الرسالة اللطيفة. تضغط على الملف انستنت جيبك فروم راو، نفس الحجم اللي في الصورة تبغى تستخرجها ولا تبغى تصغره، هو بيطلع لك لارج. تقدر تصغره، تقدر تختار الحجم من هنا. بس لأن اخترت الحجم بيطول شوي في الاستخراج حق الجيب. بس لما تخليه بنفس الحجم
وصلنا الحين 7 صور ولا شيء يعني. نلاحظ هنا لو نخش الملف حطاه في ملف طبعا لوحده واستخرجهم اللي بحجم الجيب الكبير يعني. وهذا رابط الموقع لو حد حاب يسجله. هذا كل شيء. لا عندي أسئلة. لحد يسجل رابط الموقع. كل الشكر والتقدير للأستاذ أحمد ابراهيم على ما قدمه الليلة. هي معلومات قيمة استفدت أكثر بشوفة الأستاذ أحمد وتعرف عليه أكثر. كل الشكر والتقدير للأستاذ.